شو في؟ شو صاير؟ متيت صباحو. الله يستر مع الصبح، الله يستر. اسمعيني اسمعيني شوي. نعم. شيء موجود بالمطبخ ما له فايده ولا له عازة وما بتستعمليه بالمرة، شو هو؟ موجود هلا يعني؟ ايه موجود بكل بيت وبكل مطبخ وبكل شيء اسمه، شو في؟ موجود. لا شيء موجود بالمطبخ، بكل مطبخ يا جماعة، ما له عازة وما له هيدا وموجود موجود. اسمعيني اسمعيني شوي، شو هو هذا الشيء الموجود بقلب البيت بقلب المطبخ ما بتستعمليه ابدا وما له فايده؟ لحظة لحظة لحظة، سؤال المتابعين خصوصي الصبايا، صبايا طلعوا طلعوا، هو بايام العادية ما له عازة، طلعوا هلا بعد ما كسر اجره وحمل له عصاية بشر، قولوا لي رايكم، يعني مش موجود عندكم بكل بيت كمان؟ لا مش موجود بكل بيت. شو هو هذا الشيء الموجود؟ سؤال متابع، يلا وجه السؤال. انا بحب لا وجه السؤال لمتابعينا. السؤال لإلك بس قولي لي المتابعين شوفوا اذا له عازة ولا لا. هي اول سؤال، ثاني سؤال جاوبوه على سؤاله. Bye.